السلام عليكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. بصوا يا جماعه، الاوقات الصعبه بتيجي عشان تبين قوتنا وتخلينا اقوى. لما الامور بتمشي عكس ما متخطط لها احنا بنبتدي نفقد الامل ونحبط ونبقى زعلانين، وساعات كمان بنحول فقدان الامل ده او الزعل ده لعدم حماس، وان انت ما تبقاش عندك حماس ان انت تكمل. بس ده اكتر وقت انت محتاج فيه ان انت تبقى اقوى من اي وقت فات. ده اكتر وقت محتاج ان انت تثق في نفسك وفي امكانياتك، وان انت عندك حاجات جوه تخليك توصل للي انت عايزه، بس انت اللي مش عارف تعملها. وبتخلي الناس اللي حواليك سواء سلبيين او سواء مش عايزينك تحارب او مش عايزينك تكمل، بتديلهم فرصة ان هم يشغلوا بالك وان هم يبقوا متحكمين في افكارك، وده غلط جدا. لازم تبتدي تتعامل مع الموقف على قده. طب هعمل ايه عشان اخرج من الموقف ده او اخرج من الاوقات الصعبة اللي انا فيها؟ اول حاجة ان انت لازم تعمل حاجة مهمة جدا. ايه بقى اول حاجة؟ اول حاجة هتعملها ان انت لازم تتحدى كل حاجة، لان انت عندك القوة ان انت تتحدى وعندك الرغبة ان انت تتحدى. بس انت اللي حصل واللي ما كنتش متوقعه هو اللي خلاك تقلق شوية وتتأخر شوية في حكمك. بس انت عندك الاقوى. اتحدى وما تخليش حد يفرح فيك، واعمل كل حاجة قصاد ان انت تنجح، كل حاجة قصاد ان انت تعدي الموقف ده، لان انت اكتر من ان انت تقف عند الموقف ده. تاني حاجة انت لازم تعملها ان انت ما تقللش من احترامك لنفسك وما تقللش من تقديرك لنفسك. ده اكتر وقت انت محتاج فيه تقدر نفسك وتشتغل على نفسك. اكتر هدية ممكن تديها لنفسك في الوقت ده ان انت تحترم نفسك، وان انت تقدر ان انت قادر على كل ده، وان انت الحياة هتديك اكتر من كده مشاكل وانت قد ان انت تحلها وقد ان انت تتغلب عليها. بس محتاج ان انت توري الدنيا ان انت تقدر. طيب، وفي نفس الوقت كمان لازم يبقى حواليك بيئة ايجابية، بيئة ايجابية من كل النواحي، بيئة ايجابية في ناس، بيئة ايجابية في طاقة، بيئة ايجابية في ان انت يبقى المود اللي انت مدخل نفسك فيه ايجابي، ان انت تشتغل بايجابية، ان انت تحاول ان انت ما تحبطش. شغل دماغك كلها، اسمع حاجات ايجابيه، اتفرج على حاجات ايجابيه، اقرا حاجات ايجابيه. كل البيئه اللي حواليك تبقى ايجابيه. العب رياضه، اتعامل مع الطبيعه، اخرج في الطبيعه عشان تبتدي تاخد طاقه ايجابيه. السماء، الشجر، الشمس، الالوان دي كلها بتديك روح وبتديك طاقه ايجابيه. كمان ما توقفش شغل، وما توقفش محاوله، وما توقفش ان انت تصر ان انت توصل للي انت عايزه. ما تخليش حد يفرح فيك. الناس كلها عندنا مشاكل، وفي ناس كتير قوي بتحقد على ناس، وفي ناس كتير قوي بتقلل من شأن ناس، وطول الوقت هم عايزين يشوفوهم اقل. لو انت نجحت في حاجه هم عايزين يهبطوك. لو انت حتى الناس اللي هي ما عندهاش حقد، هي بصل الموضوع، ده كذا وده كذا، ده وصل لكده ووصل لكده ووصل لكده. هو ما وصلش كده من غير تعب، هو وصل لكده بعد مجهود جامد. واعرف ان انت دايما يعني الناس اللي هي دي شايفه الواحد بنجاحه، بس ما بتشوفش هو تعب قد ايه ولا عمل ايه عشان يوصل. الناس دايما بتشوف المنظر الخارجي، لكن اللي جواك ايه وبيحصل فيك ايه عشان توصل لكده ما حدش بيبص عليه. واخر حاجه لازم تبين لكل قوتك في ان انت تقف قدام المشاكل، قوتك قدام ان انت تتعامل مع الناس، قوتك في انك تواجه، قوتك في ان انت تشغل عقلك للاصلح في الوقت ده. مش صح ان انا هاجم كل الناس في طول الوقت، ومش صح ان انا ابقى واقف بعيد عن الاحداث طول الوقت، ولا في نفس الوقت ارمي نفسي في النار. لا، حاول ان انت تشغل عقلك اكتر. وكل ما انت بتعمل كده واستحمالك وتقبلك للمواقف ده بيخليك اقوى، وبيخليك تقدر تحارب وتقدر توصل للي انت عايزه. بس الناس فاكره ان الموضوع 1+2 يساوي 3 على طول. لا، الموضوع بياخد تعب وارهاق وشدة اعصاب عشان تقدر توصل للي انت فيه. فحاول ان انت تقوى على الدنيا وتقوى على المواقف وتقوى على الصعوبات، وتحدى نفسك وتحدى الناس، وما تخليش حد يفرح فيك. ودي اهم حاجه، لان في ناس كتير قوي مستنيين وقعتك. انت هتقع ولا انت مش هتقع؟ وانت عايز ايه؟ وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.